طلعت لك الحريره في راسك طلع لك الحساء التقليدي في راسك وبغيتي تجربي الوصفات المختلفة للحساء، بقاي معايا نوريك هذا الحساء بالشوفه اللي كيجي لذيذ وصحي وما تشبعيش منه. اسهل وصفه تقدري توجديها اذا جيتي من الخدمة عيانه للفطور ديال رمضان. خلي عليك الصوبات وخلي عليك الحريره، يعني باش الانسان ينوع وفي نفس الوقت كتعطي الطاقة للجسم. هنايا خديت 3.5 الكيسان ديال الماء، خديت معلقه ونص ديال زيت الزيتون، خديت شوية الملحه، خديت شوية ديال الزعتر وخديت الحبة السوداء. من بعد ما غادي يغلى لي الماء مزيان، غادا نضيف بنفس الكاس اللي عبرت به الماء، غنضيف كاس ديال الشوفان وغادا نخليه يطيب ما بين 10 دقائق و 12 دقيقه. اي من بعد ما زدت ليها الحليب، كتزيدوا لها القياس. انا زدت لها تقريبا نص لتر ناقص واحد الكاس ونخليها تغلي. نرجع معكم نوريكم الشكل النهائي. الصوبه ديالنا وجدات، كنتمنى انكم تجربوها، اكيد غتنال الاستحسان ديالكم. زوينة بزاف وما كتاخذش الوقت وصحيه.